ترد يمتى ترد وتشوفك العين، يا من مهدك يشابه قبة حسين، وخد الراية ينباس بجفك عقب عباس، ترد يمتى ترد وتشوفك العين. بميلادك صلوا على محمد وآل محمد. ربك جمع دينه بشخص الحسين، ربك جمع دينه بشخص الحسين، الصلاة والصوم والحج من طباعه، فرض ما فات حتى وعمره ساعات، النبي أذن بإذنه وعمره ساعة، سمع جده يأذن شق القماط، قام وصلى بالوادم جماعة. خدمتكم خدمتكم خدمتكم، خادم خادم. ربك جمع دينه بشخص الحسين، الصلاة والصوم والحج من طباعه، فرض ما فات حتى وعمره ساعات، النبي أذن بإذنه وعمره ساعة، سمع جده يأذن شق القماط، قام وصلى بالوادم جماعة. البعض سألاني ليش نحبحب الشباك؟ سألتني نعم أنفسها متعوسة، ما عرفت الحب ولا شواها الشوق، وقلبها للعشق ما يدق ناقوسه، نجيك بكل خميس بلهفة محبين، وخدودك لأنها تراب متروسة، الله رد جميلك بالذهب جازاك، صفى خدك ذهب والوادم تبوسه.